سنة 27 نسناي قبري بفتوم استعاطغة اثناء أملاخ سب سناي قبري زبلة فتيمو تداليو فتوم انت كخونسي منفس أملاخ زنفسو زبلة صحف نتمرتي نتكسات نمغناع نصدق زخون مقدابي تقميو كلاي تيموتيوس معرف 3 كاب 16 كساب 17 كم منفساويان سبات أبزي قارص وقينا ننبر زوق دما زي محر سلازخونه كل غيزي أصوارنا حزنا فتيمنا استرلنا خنكون يقبا እግዚአብሔር ነቶም ጽውዕዎ ይዕጥቆሚዩ ነቲ እግዚአብሔር ዝማዓደካ እንተዳታ አዚስካ አይትጎድልን ይሃ ዕላማኻን መፍጻም ዘድሌካ ነገራት ንሱ ከዳልወልካዩ ጸሎት ጎይታዬ ቃልካ ስለዝዕጠቅካኒ እመስግነካ ኣብቲ ዝመደብካን ስራሕ ብተኣማንነት ክመላለስ ሓግዘኒ አሜን